لو حابب تعرف كيف ترسل فيديو بالمدة الكاملة بالواتساب، تابع معي الفيديو. السلام عليكم، معكم المهندس أنس. اليوم رح نتعلم كيف نرسل فيديو بالواتساب بالمدة الكاملة والكواليتي أو الجودة الأصلية للفيديو، والطريقة بتنفع كمان إذا حبيت ترسل صورة بالجودة الأصلية. رح أشرح الطريقة بالأول للأندرويد وبعدها للآيفون. بالاندرويد راح ندخل على محادثة الواتساب اللي بدنا نبعت عليها الفيديو او الصورة. طبعا في الحالات العادية نحن بنضغط على اشارة الملفات وبندخل على الجاليري تنبعت الفيديو اللي بدنا اياه. مثلا انا حفوت على هالفيديو بدي ابعته، حيطلب مني اختار من مدة الفيديو الاصلية اللي هي 9 دقايق و34 ثانية، اختار فقط منها دقيقتين و54 ثانية لارسلها، وانا بدي ارسل الفيديو كامل. ف حندخل مثل ما قلنا على المحادثة، راح نضغط علامة الملفات، حنختار الخيار تبع الدوكيومنت أو الملفات، حنقول له براوز أذر، ومن هون من عنا من فوق راح نرجع على ملفات الفيديوز كاملة. طبعا هون حيعطينا كل ملفات الفيديوز الموجودة بالتليفون. أنا مثلا حختار الفيديو كان مبعوث لي على الواتساب. الملف طبعا إذا بتشوفوا مساحته 72 ميجا، وهو نفسه اللي مدته 9 دقايق وشوي، هذا اللي بدي أبعته. حضغط عليه، حيقول لي send فيديو رقم كذا، هذا اسم الملف، حقول له send. حيبين عنا انه ملف عم بينرسل بصيغة الدوكومنت مش فيديو عادي، بس حينرسل بالمساحة الكاملة اللي هي 72 ميجا بايت وبالمدة الزمنية الكاملة. خلونا ننتقل هلا على الايفون تنشوف كيف الطريقة. طبعا بالايفون الموضوع شوي اطول بس بسيط. راح ندخل على الفوتوز او اللي هو الجاليري، حنختار الفيديو اللي بدنا نبعته، حنضل ضغطين عليه ضغطة مطولة لحد ما يعطينا الخيارات. حنقول شير، حننزل لتحت، حنلاقي عنا الخيار اللي اسمه save to files أو حفظ إلى الملفات، حختاره. بعدين حختار ال on my phone وحقول له save. بعدها راح ندخل على الواتساب، حندخل على المحادثة اللي بدنا نرسلها. من على اليسار حنضغط على علامة الزائد ونختار document. حنرجع على البراوز، حيطلب منا نفوت على اللوكيشنز او على المكان اللي فيه الفيديو. حنختار المكان نفسه اللي هو on my iPhone. حنلاقي الفيديو موجود، راح نضغط عليه، حنقول له send. وهيك بيكون كمان من الايفون ارسلنا الفيديو بكامل الصيغة وبالمدة الكاملة. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم.